عندي نغزة قوية بصدري مع قحة ناشفة بتكون بفصل الشتاء، عندي قولون ما له علاقة القولون بالنغزة والقحة الناشفة. هي عبارة عن قحة ناشفة، سعال تحسسي، ممكن من البرد عم تحسس، سعال تحسسي ناشف، وبصير نتيجة السعلة بصير نغزة أو تشنج بالعضلات. فبدك تعالج السعلة الناشفة، تدفي حالك كويس، تشرب مشروبات سخنة، تاخذ مضاد اذا مستمره معك عم بتصير كتير يعني عم تطول، خذ مضاد الهستامين، لوراتيدين، كلاريتين مدة 10 أيام مع كورس كورتيزون. بدك كورس كورتيزون حبوب لمدة أسبوعين، أو إبرة كورتيزون طويلة الأمد يعني.